من يستحق الجنسية فليأخذها، ومن لا يستحق الجنسية يجب أن تتعامل معه الدولة وفق الإجراءات القانونية المتاحة. أما أن نترك هذا الموضوع معلق، أنا أعتقد أنه يؤثر على سمعة الكويت في المحافل الدولية وقبل المحافل الدولية. اللي قاعد يصير للبدون يغضب الرب سبحانه وتعالى. من يكون على قمة الهرم هو من المعاقين، لأنه أقرب شخص لهم ويعرف شنو احتياجاتهم. أما إحنا نجيب ناس ما لهم علاقة بالتخصص ونقاط الدولية. اللي قاعد يصير للبدون يغضب الرب سبحانه وتعالى. من